نريد أن نكون على خير حال في لقائنا لربنا. وعندما يفكر المسلم بما ينفعه عند انتقاله له إن النفع على نوعين: نفع متعد ونفع قاصر. فأما النفع المتعدي فهي الأعمال التي يصل نفعها للآخرين، سواء كان ذلك من أمور الآخرة والدين أو من أمور الدنيا والدين، كقضاء حوائجهم ونصرة مظلومهم ونحو ذلك. فقد يكون نفعا متعديا بتعليمهم الصلاة، وقد يكون نفعا متعديا بقضاء ديونهم. والنفع القاصر الأعمال التي يقتصر نفعها على العبد وحده، كصيامه مثلا، فإنه هو الذي ينتفع به. وقد نص الفقهاء على أن النفع المتعدي بالجملة أولى من النفع القاصر على النفس، وذلك لكثرة الأدلة الواردة في الفضل القيام بما ينفع الناس والسعي في حوائجهم، حتى قال بعض العلماء إن أفضل العبادات أكثرها نفعا. ولا يعني ذلك أن كل عمل متعد أفضل من كل عمل قاصر، لا، بل الصلاة والصيام والحج عبادات قاصرة في الأصل، ومع ذلك هي من أركان الإسلام ومبانيه العظام. ولذلك فإن بعض العلماء قالوا في ضابط هذا النفع المتعدي أن يكون أفضل إلا إذا كان النفع القاصر أوجب وأولى منه. فلو مثلا قارنت بين صلاة الفريضة وصدقة من الصدقات، صلاة الفريضة أعلى أوجب واجبة لابد أن تفعلها، والصدقة فيها نفع متعدي، الصلاة نفعها لازم، لكن لأن الصلاة هنا أوجب فإنها أفضل. لكن في الجملة الأعمال ذات النفع المتعدي في الجملة أفضل من الأعمال ذات النفع القاصر. واحتجوا بأن صاحب العبادة إذا مات انقطع عمله، وصاحب النفع لا ينقطع عمله. فهكذا شأن الأنبياء، ولم يبعثوا بالخلوات والانقطاع عن الناس. النفع المتعدي أيها الإخوة طريق الأنبياء والرسل، ووظيفة من سلك سبيلهم واقتفى أثرهم، فهم أنفع الناس للناس، يخرجون الناس من الظلمات إلى النور. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من غرس غرسا لم يأكل منه آدمي ولا خلق من خلق الله عز وجل إلا كان له صدقة. فإذا هذا الزرع يستفيد منه حتى النمل الصغار. وكل إنسان يبذل معروفا لغيره فقد بذل صدقة. فقال: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما نشره، وولدا صالحا تركه، ومصحفا ورثه، أو مسجدا بناه، أو بيتا لابن السبيل بناه، أو نهرا أجراه، أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته تلحقه من بعد موته. كان الصديق يحلب لبعض الأرامل في المدينة قبل أن يتولى الخلافة، فلما تولاها قالوا الآن لا يحلب لنا، فاستمر يحلب لهم بعد خلافته. وكان عمر رضي الله عنه يتعاهد الأرامل ويسقي لهن الماء ليلا. وكان علي بن الحسين يحمل الخبز إلى بيوت المساكين في الظلام، فلما مات فقد أهل البيوت ما كان يأتيهم، فعلموا أنه هو الذي كان يأتيهم به مستخفيا بالليل. سفيان الثوري ينشرح صدره إذا رأى سائلا على بابه ويقول: مرحبا بمن جاء يغسل ذنوبي. والفضيل بن عياض يقول: نعم السائلون يحملون أزوادنا إلى الآخرة بغير أجرة حتى يضعوها في الميزان. خير الناس للناس أنفعهم للناس. وهكذا أخبر عليه الصلاة والسلام. وقال ابن القيم رحمه الله: وقد دل العقل والنقل والفطرة وتجارب الأمم على اختلاف أجناسها ومللها ونحلها على أن التقرب إلى رب العالمين والبر والإحسان إلى خلقه من أعظم الأعمال الجالبة أو الأسباب الجالبة لكل خير، وأن أضدادها من أكبر الأسباب الجالبة لكل شر. فما استجلبت نعم الله واستدفعت نقمه بمثل طاعته والإحسان إلى خلقه. ولذلك فإن المسلم عندما يرى ما في قضاء حوائج الخلق يقدم هذا على أمور تكون من العبادات ذات النفع القاصر عليه لما يرى من الأجر.